اهلا وسهلا فيكم، اهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج تشويش واضح. اذا العلماء وافقوا الادباء. هو هو علينا، هاي لسه ما نحلش اشي، يعني لسه يلا. اخ يا وطني، اخ ايدي. سجل سجل. يعني افهم من كلامك حضرة نائب النقيب انه كان في كوما. سجل. كيف كويس؟ هذا مو من عندي مشان الله. ثاني مرة سجل. سجل مني. مياو مياو مياو. جد اشي بحزن يا اخوان، ومن حرقة قلب. يلا جد اشي بحزن يا اخوان، ومن حرقة قلب. يلا جد اشي بحزن، ومبين انهم بيحكوا من ضيق ومن حرقة قلب. شو اللي قاعد بنساه؟ يلا يلا جد اشي بحزن. يلا يلا يلا. شو الفيديو؟ حكى فيديو، ما وين؟ يلا على طول. Speed يا شباب، control. بس يعني بدك تطول بالك شوي، نقطة يعني مش معقول. انسى نقطة، انسى. ماشي. على ما اعتقد، يلا، على ما اعتقد انه المنظومة التعليمية ومخرجات، يلا، انه منظومة التعليم ومخرجات التعليم، المنظومة التعليمية، صح اللي بحكيه كله صح وصحيح. على سيرة الاسبوعين، شو صار بقضية شو نسيت؟ دراسة. شو في يا اخوان؟ وهذا داخل لي زي السلطعون. شو وين المخرج؟ بتعرفش؟ بسم الله الرحمن الرحيم. لا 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 يا عمي، لا يا مخرج، مخرج هذا صرعني، هذا بجنني الولد. شو بده يصيد حدا هذا ولا شو؟ يا عمي استوديو جديد يا حبيبي. شوفوا يا جماعة، لأنه استطلاع عالمي، احنا ما بنحب ننشر غسيلنا برا. احنا بصراحة شو احنا بصراحة؟ خلص يا زلمة، خلص. بصراحة حلو التفاؤل. وبصراحة حلو التفاؤل، خلص يا زلمة.